بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقدرا علي في الرزق، فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي واقتتار رزقي، وأثبتني عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم، التي يفرق فيها كل أمر حكيم. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم، التي يفرق فيها كل أمر حكيم، ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلواء ما نعلم وما لا نعلم وأنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. إلهي جودك دلني عليك وإحسانك أوصلني إليك وكرمك قربني لديك، أشكو إليك ما لا يخفى عليك وأسألك ما لا يعسر عليك، إذ علمك بحالي كفاني عن سؤالي يا مفرج كرب المكروبين. فرج عني ما أنا فيه، لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجيرين وما مأمن الخائفين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا
محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حليم يا الله يا عليم يا الله يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدئ يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله يا خبير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا ولي يا الله يا مصور يا الله يا جبار يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قوي يا الله يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقدرا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي واقتتار رزقي
وأثبتني عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم، ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلواء ما نعلم وما لا نعلم وأنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. إلهي جودك دلني عليك وإحسانك أوصلني إليك وكرمك قربني لديك، أشكو إليك ما لا يخفى عليك وأسألك ما لا يعسر عليك، إذ علمك بحالي كفاني عن سؤالي يا مفرج كرب المكروبين. فرج عني ما أنا فيه، لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجرين وما مأمن الخائفين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله، يا خبير يا الله، يا بصير يا الله،
يا سميع يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا ولي يا الله يا مصور يا الله يا جبار يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قوي يا الله يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجاء المستجرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقدرا علي في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي واقتتار رزقي وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم
التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلواء ما نعلم وما لا نعلم وأنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. إلهي جودك دلني عليك وإحسانك أوصلني إليك وكرمك قربني لديك أشكو إليك ما لا يخفى عليك وأسألك ما لا يعسر عليك إذ علمك بحالي كفاني عن سؤالي يا مفرج كرب المكروبين. فرج عني ما أنا فيه لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجرين وما مأمن الخائفين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حليم يا الله يا عليم يا الله يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدئ يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله يا خبير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا ولي يا الله يا مصور يا الله يا جبار يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا
يا مذل يا الله، يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.